تعال لك، وين رايح؟ تعال تعال، ايش فيك؟ خل نلعبك شوي. نجيبه جيبه حمود، جيبه. نزل نزل، يلا. والله. استريح. هذا يلوق لك. جيبوا لنا الميكانو، جيبوا لنا الميكانو. لفات الفلافل مو زينه، تعبانه. يلا في مال الله. جيبوا لنا الميكانو، قاعد على الميكانو. حساني. راح استريح نتسوق هنا. ونرجع. يلا راح نتسوق ونجي، مو تروح منا ومنا. لا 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 لا، العباس، لا. حيوان. تعال يا كبير، تعال خل البسك لبسه جديده، تعال. الله يستر. اخوك الذي لبسك. شوف الذوق، اسمع الذوق. لا لا بالعو، ما له علاقة باذاعه. بس بس. لا لا، ولك كذب، انا صوتك صوتك صوتك، لك والله يونس هذا، انا شعلي مش وياي. بس بس، شوف شفت على وجهك. تمام. شوف هذا المكان كله رجالي، عجبك لا ما عجبك؟ كله رجالي. هاك زرزور، ما لك علاقه انت، هاي مو لك. قبل يلبس شرقي بعد. لا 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 يا ولد، لا لا لا، هاي مو لك والله، تعال. الي ما لبستها. على لا يا ولد، كافي كافي، اشتروا له اشتروا له. ها حج فول. حلوه. والله ابو علي. عجبتك؟ ما يشتري لي. ها عجبتك؟ كان يشتري لكم. من ابو علي، والله نشوفها حلو. طالب. لا لا، حلو والله، ناقصك بس البحر. يلا هذا هو، توكل. طشت. يلا هذا هو. ها. روح ودي للولد ملابسك القديمه، خليني احط لك انا بعلاقه بعد، لا تنسى ظل بي. شنو؟ اشتري كانت ما مشتري لي. لا هو انا انضجت، شوف طلع حلو. شوف لك واحد. بالعافيه. شوف لك، تعال زرزور تعال، انا عيوني لك صدق تشاقه. تحب الاصفر؟ كيف تشتري العمودي؟ شو تلاقي لك وجهك ترى من الواجب. مو صوت. والله يلوق. تتفق. تعال والله الولد. روح. يدبن. كل دبن. ايش بيكم من العالم؟ بس كان سكر الاتراك. والله صار حلو. هاك حساني، هاك حبيبي، هاك هاي ملابسك القديمه وهاي الوصل، وصل الحساب، امشي يلا، تستاهل. ميرسي برا. دخل بعيوني. اتكيت. شلونكم عيني؟ شلون الصحة؟ باليمنى باليمنى سيد. السلام عليكم. يواهم الله، عافية والله النشامة. صار لكم ها ايش بيك؟ صار لي 4 ايام لا قاعد، شعري طاح من وراء التجهيز. 4 ايام. شعرك شالي. من وراء التفكير متت، والحسين متت، كل يومين تجهيز والله. كان مو انت سويت الخصم. كان سويت خصم، كان مو هيك العالم طلبت لك اليوم. اي والله. العالم طلبت كلها. انا سويت، انت ليش قررت قلت على روحي سويت انا؟ والله ما ادري. هسه شنو هم العالم حابين ايش جاي يقولوا لكم رضا؟ والله العطور مفولة، يعني جاي رضا صايل انا بالحساب. امانة الله. حسين الشهيد. ايه؟ كلش حبوه العالم. ها. والحسين. شو خلينا نكرره. والله بس انت جيت، انا مالي غرض. والله العلي العظيم عناد عليك، الخصم رجع طلع لي العطور، رجع طلع لي العطور، جيب لي هذا واحد وهاي اثنين ثلاثة وهذه كلهم ب 28000 وتوصيل مجاني. طبوا وحصرا خضر يرد عليكم على الاتصال خضر. إي. انت تحرق بدمي، لا تعصب قوه قوه والله. شو تسوي اذا تعصب؟ اكثر رضا. بالمناسبة أصدقائي، شوفوا هذا العطر، هذا يجي hard box مال هدية فشي، والله العظيم غالي، والله العظيم غالي صار هو ويا عطرين كاظم الولد يفلتون، ويا عطرين هدية ومزيل تعرق كلهن ب 28000، يعني هن مجرد ما تخليهن على ميز المراية مالتك وتتعطر كل يوم بعطر كافي. 28000 شنو؟ يا بلاش. لا وفوقه باعوا باعوا ايدي perfume، يعني مركز على عناد خضوري. يلا اصدقائي، هذا ال page وهذا الاتصال خضور يرد عليكم، وهذا ال page طبوا وارسل اسمك ورقمك وعنوانك، موجوده كميه بخدمتكم. تعال عمي، تعال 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 عمي، شركه فواح خفوا علينا، يوميا منزلين لنا قنبله للسوق. ها وتبهرونا بها. يعني انا ابو مصلحة بحياتي ما مدحت الا الزين والله العظيم. طبعا هذا انا حالي حال كل واحد بالسوق موجود بكل مكان، لكن الزين والحلو اليوم احنا نقول هذا شيء حلو. شوف فهو عندهم 38 لون رشوش معطر جو موجود عندهم. هسه اصدروا قصة يا اخي، مو عطور، يعني تحس بالنكهات العربية الاصيله. تمام، عمره خسارة ما يستخدمها. ترشه هيك كويت، ترشه هيك دبي. صديقي شنو اخذت؟ يا عطور. عطور روعه. طبعا هو سبق واخذهن وهسه رجعت عليهن. مرة ثانية. طلعهن بالله. نبض وغلطه. انا ما ناشرهن المتابعين والله، ويقولوا لي يعني موجود منهن كمية لو لا. كمية كلش قليله، يعني محدوده. دلع طبعا البودري ونبض نبض وممنوع. ها غلطه خلص. غلطه خلص. غلطه ان شاء الله فترة اقل الشهر يوصل وهذني موجودات. رجع الخصم عليهن همين. بيش بعت للواحد ب 25؟ بعت الواحد 25. لا رجع الخصم، احسب له اثنين ب 35 وواحد ب 25. هاي رجع الخصم هسه. خو انت اخذت واحد ب 25. خوش حكي، هسه ذن اثنين ب 35 وواحد ب 25. خدمتك يا روحي، الله يحفظك حبيبي. اصدقائي والخصم هذا هم الكم، okay؟ قطعتين مثلا نبض ودلع ب 35,000 توصيل مجاني. بس وحده ب 25 وانا حاضر. عرفك صايرة هسه انت خو بطاق فلوس وكملت، صايرة هي الشغلة؟ ما صايرة. لا والله. اذا الخصومات حقيقية 100% لو لا؟ مليون بالمية. يا بعد روحي، يا بعد روحي. متونس؟ شلون ما كنت. عمري كل الهلا يا بعد روحي، الله يوفقك حبيبي كل الهلا. ما شاء الله، الله يرزقك. سبانه سبانه ايش بيك؟ خلاص ايه. ها. يا خالد قام يطلبين عمه ما قام. انا اذا مو ضحكت ضحكه والزاره. إيش بيك ضايج؟ بعد ما ننطيك. يا ما ينطيك طلب. هذا السيد هذا ابن شنو عمه. ينطلب ابن عمه؟ يابا يا نوم، هو نايم الخابر عليه نايم ما يرد. انا قايل لكم سفانه خط احمر. بالعباس ما انا بتطوني. سفانه انا بظهرك، اكو واحد ما يعطيك طلب انا بظهرك. عافية طلعوا له طلبات يلا. طلب علي طلبات. انطوا طلبات عم انطوا. يا سفانه اكتشفت فيك شغله بعد احلى، الصوت ماله اقوى من الضحكة مالتك. قلنا له لا الضحكة لا الصوت، بس انا اقول قراري. إيه؟ اقول القصة. انا امه ودني البارحة. ليش يطلب ابن عمه؟ ها؟ ما اكو طلبات بس لك. هو على بالي ناس عند بالي ابو علون. اضحك ما دافع كرمه. اهلا هلا بالحجي، انا افتح لك الباب. اهلا اهلا هلا بالحجي، حياك حياك حجي صادق. حجي عندنا وجه سفانه جاي يطقه هوا حار، يراد له هذا النانو BBF. عادي مدى الحياة اجل الله نانو مدى الحياة. عمي عوفوا سفانه، خوش سفانه انت ولك شو يسوي؟ ولك انت اوقف اوقف، هذا رشوش مال جو صحيح حلو، هذا نكهة القصة الكابري. شنو دا اعطرك منه؟ ما يصير. لا والله عمي صدق هذا يستاهل واحد يتعطر منه. يقولون العطر يمشي وراك هذا يمشي قدامك. ما شاء الله حجي صادق عمي، لاند كروز قعدت لك قعود. الله يخليك. الله يوفقك حبيبي. يلا نركب خيرك اللي افتر فيه. لا حجي لا والله عمي الله هذا يجزيك إن شاء حلالك. الله الله ويجزيك خيرك إن يوفقك. شاء الله. الله يوفقك الله حبيبي حبيبي حبيبي. أبو السيد. بس هذا النانو غير، وين ما اروح يسالوني يقولوا هذا النانو وين مسوي؟ شلون؟ والله العظيم. لومار. لو مار واحد بصري. حج امريكي هذا 100%، اعطيك بضمان 10 سنوات. تمام؟ اي السيارة اي شيء يصير بيها ترجع لي اياها تبديل مجاني. تبديل كله مجاني. ببلاش اترك شنو ابوي انا. اي والله بس على التوكل عام خبرت لي بالقران. حلو خوش. اي حبيبي الغالي. انت من الساعة 9؟ انا فتحت 9 الصبح اعزف 3 بالليل. الله يرزقك. هذا صغير. ما عندهم قال على 5 5 20 مليون. اي يلا ماشي يلا ان شاء الله ان شاء الله، بس خلاص خالصين هسه خالصين خالصين. لا يطيح النقال، لا يطيح، لا يطيح، لا يطيح النقال. خالد، شفت بيك رجفه والسيارة كلها قامت ترجف، ليش؟ منو خابرك؟ منو خابرك؟ هذا ال road فلت. هسه مو قلنا مطعم نروح؟ يا اخوي، مطاعم، شوف تحت، شوف شوف شوف. او او او. انظر انظر. انظر الى هذا العذاب. انظر انظر، شوف مع شوف. الريحة. شوف هذا، شوف هذا اذا انحطت اوف، ويش هاي؟ شنو هاي؟ ها؟ هاي تشريب سمك. هاي تشريب بس. هاي مرقة هامور. هاي مرقته، هاي روس الهوامير. هاي روس الهوام، يعني باكي. اي بس. يا اوف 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 اوف، بصل اخضر. اليوم انت اليوم مجرم. اليوم راح تاكل اكل غير. اي والله، هذا الاكل العراقي مال البيت، طبعا طابخين الاهل. اي طبعا. الله يعطيك العافيه. بارد. والله عمي معزب والنعم منك. اي والله اصليه، يعني هسه انا هيك جاي امطق. الخانة هذه. يا بوي. الخانة الصعبه. ابو خالد، تمن معجن، شنو السبب؟ هذا الليمون، هذا على مود المرقه. إيه؟ ما تنزل جوا بالصح. اه، انت تقلبها. تصير علوشيه. يا الله، التصميم مالتي ما كمل، التصميم ما كمل. الو الو، ابو خالد، هل تسمعني؟ الو ابو خالد. صباح الخير. تصميم كمل؟ لا، اي سابع علم. هسه التصميم هو انا قاعد ما افتهم حكيك. سيد، خلينا ننام سيد. تدري بيش الساعة؟ ليش؟ ب 11:30. لا. ها؟ فقدنا. كل شيء ما افتهم، المهم بس هو نايم. نص. اي نعم.